أهلا وسهلا بكل المتابعين الكرام، والنهاردة هنوضح لحضراتكم آخر الأخبار المتعلقة بالتمديد من تواصل، وكمان هنوضح حاجة مهمة جدا لأصحاب تأشيرة الزيارة. هل الناس هتغادر المملكة يوم 3/4/2026 اللي هو هيوافق بالهجري 15 شوال 1447 هجرية ولا لأ؟ دي حاجة. وهل كمان في ناس لما راحت فرع الجوازات علشان تمدد للأسف رجعوهم وقالوا لهم عندكم تواصل، وتواصل بيتأخر في الرد، والتأشيرة خلاص نهايتها فاضل لها يوم أو يومين بالكتير؟ تعالوا نوضح الكلام ده بالتفصيل، ولكن في البداية ما تنساش تدعمنا بلايك واشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد أول بأول. أول حاجة، إذا كنت حضرتك رافع طلب على تواصل، وأنا محتاجك تركز معايا في الكلام ده كويس جدا، ولم يتم الرد عليك قبل ما تروح فرع الجوازات، ادخل على أبشر. أحيانا بيتم التمديد ليك من غير ما توصلك رسالة. وبص كده على المتابع الكريم ده وهو بيقول لنا التجربة بتاعته، انه الطلب بتاعه اترفض على تواصل اول مرة، وقدم طلب تاني على تواصل ولسه الرد موصلش، ولكن لما دخل على ابشر لقاها اتمددت. يبقى ناخد بالنا من حاجة زي دي. تاني حاجة، في ناس رفع طلب على تواصل بقالها 3 ايام والى الان لم يتم الرد عليها. في الحالة دي تعمل ايه؟ اول حاجة زي ما قلت لك، ادخل على ابشر، ربما يكون تم التمديد. طيب اذا ما كانش تم التمديد هتعمل ايه؟ هتروح فرع الجوازات وتاخد معاك اهم حاجة سكرين من تواصل، وطبعا الورق المطلوب علشان تمدد، وهيتم التمديد ليك. وبص على الحالة دي، واحد بيقول انا رافع الطلب من 3 ايام على تواصل ولسه تحت الاجراء، رحت الجوازات امس وجددت في نصف ساعة، والتمديد سمع في نفس الوقت على ابشر، وللأسف تواصل لسه مكتوب تحت الاجراء. تمام كده؟ يبقى في افرع للجوازات بتمدد لك عادي حتى وان كنت رافع طلب على تواصل، ولكن في بعض الافرع الخاصة بالجوازات بترفض وتقول لك ارجع على تواصل. وبص على الحالة دي، بيقول لك كنا في الجوازات امس واول امس وقالوا لنا تعالوا في فترة المهلة اللي هي اخر يوم في ال3 ايام، غير كده عندك تواصل. يعني في بعض الحالات لما راحت افرع المديرية العامة للجوازات علشان تمدد، قالوا لهم عايز تيجي تمدد من الجوازات شرط اساسي يكون فاضل يوم في المهلة اللي هي اديتها لك الجوازات، اللي هو بعد انتهاء الصلاحية ليك 3 ايام بما فيهم اليوم بتاع تاريخ الانتهاء. في الفترة دي تعالى الجوازات واحنا نمدد لك اذا ما كانش تواصل مدد لك. تمام كده؟ وكمان كان كاتب معلومة مهمة جدا اهي، ملحوظة مهمة، انك انت لازم وانت رايح في اخر يوم المهلة يكون معاك سكرين من تواصل، سواء رفض يمدد لك او مردش عليك او تعذر التمديد من تواصل، عشان تثبت لهم انك انت لجأت للتواصل الاول، عشان كده ما تمش التمديد ورجعت لهم للجوازات علشان تمدد من هناك. يبقى هنا لما تيجي تروح الجوازات يفضل انك انت تروح في اخر ايام المهلة، سواء بقى يوم او يومين على انتهاء التأشيرة. نيجي بقى لحاجة مهمة جدا، امتى موعد خروج اصحاب تأشيرة الزيارة من المملكة؟ لان في كلام بيقولك ان كل اصحاب تأشيرة الزيارة لازما يخرجوا قبل 3/4/2026. بص على الاستفسار ده وعايزك تركز فيه عشان احكيهولك بالظبط وهقولك هتعمل ايه وموقفك هيكون عامل ازاي. بيقولك انا الان تأشيرة زيارة طلعت لي بشهر اقامة، والمفروض اسافر امتى علشان الحق اقعد الشهر ده، وهل في امل في التجديد ولا لا؟ والتأشيرة بتاعته صالحة لحد 18/3/2026، وبيسأل تاني لو انا سافرت يوم 17/3 اقدر اقعد لحد يوم 17/4 ولا لازم امشي قبل 3/4/2026؟ اظن الاستفسار التاني او الجزء التاني ده مهم جدا وبيمثلنا كلنا كاصحاب تأشيرات زيارة عائلية. بص كده، انا هجاوب لك على الاستفسار ده لان هو عبارة عن سؤالين. السؤال الاول، هتسافر امتى؟ يبقى حضرتك لازم تسافر في اي يوم قبل 18/3/2026. يبقى انت ينفع تسافر المملكة وتدخل المملكة في اي يوم قبل كام؟ قبل 18/3/2026. طيب ده بالنسبة للجزء الاول. طب السؤال التاني،
لما تيجي تسافر وتدخل المملكة هتقعد، او من حقك انك انت تاخد 30 يوم اقامة داخل المملكة، وال30 يوم دولت بيتحسبوا لك من تاريخ دخولك المملكة. يعني مثلا حضرتك لو سافرت يوم 17/3/2026 يبقى هتقعد في المملكة لحد يوم 17/4/2026، وملكش دعوة بقصة 3/4/2026. تمام كده؟ يبقى هنا كل واحد هيخرج من المملكة حسب نهاية تأشيرته. في ناس على فكرة مددت قبل موضوع التمديد ما يقف من أبشر، اللي هو قبل موضوع 3/4 ده، واتمدد لها 90 يوم، يعني هتقعد في المملكة لحد شهر 5. تمام كده؟ وده هيقعد عادي جدا، ما عندوش أي مشاكل. أما اللي هو مدد الأيام اللي فاتت دي من تواصل أو من الجوازات، آخره إنه يقعد في المملكة لحد 3/4/2026. يبقى لازم يخرج من المملكة يوم 3/4 الساعة 12 بتوقيت المملكة ليلا، يكون خاتم من الجوازات وفي انتظار ركوب الطائرة. غير كده هتقعد في المملكة لحد نهاية صلاحية تأشيرتك على أبشر. يبقى فهمنا الجزئية دي، عشان الجزئية دي مهمة جدا وبتهم ناس كتير خالص الموجودين داخل المملكة. في حتة كده بسيطة أنا محتاج أنوه عليها، اللي هو فكرة لو أنت تأشيرتك زيارة عائلية ومتواجد في منطقة مكة المكرمة، في الفترة دي أنت هيبقى عندك مشكلة لو أنت قعدت وكملت بعد 3/4 أو بعد 18/4 داخل مكة المكرمة. أنت ممكن لو ليك مدة تاني بعد 18/4 ينفع تقعدها في المملكة، ولكن في أي مكان غير منطقة مكة المكرمة. ده كده كل الموضوع لحد الآن، ومتابعين معاكم أول بأول. وفي النهاية إذا عجبك الفيديو ما تنساش تدعمنا بلايك واشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.